فيما مضى في سجن المخلوع سنة 1991 كل السجناء في جناح العزلة في سجن 9 ابريل غرفة رقم 17، وكنا نقتل الوقت بالوقت علنا نتجاوز الأزمة، وكنا نقتل الرداءة بالنوم على الفرج أن يأتي من السماء. كنا نسترق النظر من ثقب بالباب كي نرى مصطفى، وكنا نتلصص من النافذة، ويا ويل يقبض عليه سجانه ويتلصص من النافذة. كنا نتلصص من النافذة كي نرى مصطفى بن حسين المهندس والله مرتديا هذه البزة الزرقاء، والله على ما أقول شهيد. كنا نسري عنه يا مصطفى اذكر الله يذكرك، اذكر الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء يا مصطفى لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. ويوما لما تسلقنا علياء النافذة المتكبرة لم نرى مصطفى يطوف في ساحة السجن، احنا نسموها آلي. لم نرى مصطفى في اليوم التالي، قلنا علا نراه في اليوم الثالث. لم نرى مصطفى في اليوم الثالث، لم نراه مساء صباحا، والله فتشنا عن مصطفى حتى تحت قلوبنا لم نجد. ولما خرج الدكتور احمد الابيض ليزور زوجه المرحومه ام شروق قالت له يا احمد ان زميلكم المهندس مصطفى بن حسين رفض ان يبقى في ارض لا يطاع فيها الله فارتقى الى السماء شهيدا. على عادة الشعراء جاءتني صبوة من صبواتي فتخيلت ان الملعون او المخلوع جاءه ليلة ان يضع الحبل في عنقه الشريفة فقال له يا مصطفى اكتب رسالة الى امك فانك لن تصبح الليلة. فكتب مصطفى رسالته الاخيرة قال فيها أماه ماذا قد بقى من حيلتي والليل طابع في وحدي. أماه ماذا قد بقى من حيلتي والليل طال قابعا في وحدتي. لم يبق لي غير السلاسل مرة عند الغنين وعند شد المصحف. من حيلتي والليل طال قابعا في وحدتي. لم يبق لي يا بنيتي غير السلاسل مرة عند الرنين وعند شد المعصم. أهو الرنين إذا سجدت مسبحا رب البرايا معنسي فيها السقيم. جدران سجني لمن يعرف سجون المخلوع، جدران سجني لونها مثل القلوب الشامتات بالشباب بموتها. جدران سجني لونها مثل القلوب الشامتات بالشباب بموطني. جاءوا وقالوا يا خسارة المجلس لست له فرحا ولا تترددي. هذه البلاد للشباب وكلنا رحم الشباب إذا دعانا نقتفي. صدقيهم أمينتي أماه إن قد ألقك بعت الوطن. أماه إن قد ألقك بعت الوطن. بعت الشباب الصامتين لأشتري لكنني أهو
قلوية وتعرف. أواه نخلا بالأصائل أعزف، رع بأرض عشبها من عرقي، أهواه بحرا والنوارس فوقه في مائه تجري الفلائك تحتفي، أهواه طفلا حاملا كراسه عل لدرب باكرا قد يختفي. أهواه بنتا كالشباب الكل، كمهندس ما تحبش. أهواه بنتا في الشموخ كالربا، يوم رأتني والجنود تجرني صاحت صاحت دعوه إنه حلم الصبا، رجلا أشافوا فاصبري يا خلوتي. صاحت لأجلي يا فلان تجندوا، صاحت لأجلي يا فلان تجندوا، خافوا حبيبا حبه قد شدني. جناحا قصه سيف العدا، كيف أطير دونه يا حسرتي. قولي لها قولي لها أماه عند غروبها، قولي لها أماه عند غروبها فتبكني تحت النخاب، فإنني أخشى الشماتة إن رأوا عبرتها بالخبر أشقى بالملامة أكتوي.